او حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب بخير. اليوم جاي لكم برنامج كلش حلو اللي هو مال beIN Sport، وهذا رابط البرنامج راح اخلي لكم اسفل الفيديو. تضغطون هنا download يتحمل عندكم. اني منزله، هذا هو البرنامج. شوفوا حبايب قلبي، هذا البرنامج. شوفوا هسه اول ما تحملونه تدخلون عليه، شنو حيطلع لكم؟ شوفوا راح يطلب من عندكم وثوق. يقول لك وثوق. وين تروح؟ تروح على الضبط مال جهازك، تدخل على عام، كاتب لك ملفات التعريف وإدارة الأجهزة. شوفوا هنا تلقونه، هذا هو، تعطي وثوق. هسه توثق عندنا. هسه قبل راح يفتح، ندخل عليه. هذا البرنامج دخلنا عليه وتابعوا وياي. شوفوا حبايب قلبي، هذا البرنامج وهذن هن القنوات beIN Sport. شوفون، خلينا نشغل اول وحدة.